J'espère تكونوا كامل bien. هاد la vidéo لقاكم كامل بخير ان شاء الله. اليوم جبتلكم فيديو جديد، وصفه جديده، وصفه التيراميسو. تابعوا la vidéo. اول حاجة نطلعوا la chantilly، نديرو كاس شونتي، 4 بايات ياغورت. كما راكم تشوفوا انا نبدا نخدم ببنينه، mais ما لقيتش 4، لقيت غير زوج، بزوج واحد اخرين عوضتهم بزوج تاع كراميل. نطلعوهم مليح كما راكم تشوفوا في la vidéo. هنايا بعد ما طلعت la chantilly جاتني شوية ثقيلة، زدت لها شوية تاع حليب. وهنايا تحكموا اي plat يكون عندكم، تشمخوا الكاطو بالحليب ونستفوه في ال plat ونديرو طبقة شونتي ونكرروا العملية. وهنايا جينا نصنعوا الكراميل. كما راكم تشوفون في طاوة نديرو كاس تاع سكر، نخلوه يتكرمل، كي يتكرمل نوليكم. وهنايا بعد ما تكرمل هذاك السكر نزيدو له مغرف تاع دهان كما راكم تشوفوا في la vidéo. وهنا بعد ما دابنا داك الدهان نزيدو باطا flan caramel، نخلطو كما راكم تشوفوا، ومن بعد نحطو فوق النار قد ما يذوب لنا شوية. شوفوا القوام اللي نتحصلوا عليه. وهنايا نفرغو فوق التيراميسو كما راكم تشوفوا في la vidéo. اذا عجبتكم الوصفة ما تنساوش تشاركوني ب j'aime و commentaire، تشتركوا في قناتي، والى الملتقى ان شاء الله مع فيديو جديد ووصفه جديدة. مع السلامة.